بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يشاهد أحدا حين فطر السماوات والأرض ولا اتخذ معينا حين برأ السماوات، لم يشارك في الإلهيات ولم يظاهر في الوحدانية، كلت الألسن عن غايات صفاته والعقول عن كنه معرفاته، وتبادرت الجبابرات لهيبته وعنت الوجوه في خشيته، وانكاد كل عدم لعظمته. ولك الحمد متواترا متسقا ومتواليا مستوسقا، وصلواته على رسوله أبدا وسلام دائما سرمدا. اللهم اجعل أول يوم هذا صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا، وأعوذ بك من يوم أوله فلاحا وأوسطه جدا وآخره وجع. اللهم إني أستغفرك لكل نذر نذرته وكل وعد وعدته وكل عهد آحدته ثم لم أف به، وأسألك في مظالم عبادي بغيرني، فأيما عبد من عبيدك أو أمة من إمائك كانت له قبالي مظلمة ظلمتها إياه في نفسي أو في عرضي أو في ماله أو في أهله وولده، أو غيبة اغتبته بها، أو تحامل عليه بميل أو هوى أو أنفات أو حمية أو رياء أو عصبية، غائبا كان أو شاهدا وحيا كان أو ميتا، فقصرت يدي وضاق وسعا ردها إليه والتحلل منه، فأسألك يا من يملك الحاجات وهي مستجيبات لمشيئته مسرعة إلى إرادتي، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن ترضيه عني بما شئت، وتهب لي من عندك رحمة إنه لا تنقصك المغفرات ولا تضرك المهيبة يا أرحم الراحمين. اللهم أوليني في كل يوم اثنين نعمتين منك السنتين، سعادة في أولي بطاعتك ونعمة في آخري بمغفرتك، يا من هو الإله ولا يغفر الذنوب سواه.